السلام عليكم ورحمة الله. معكم معاذ الصاعي، واليوم بإذن الله سنستمر في الكلام عن الخطوات في القتال. طبعا تكلمنا في الماضي عن الخطوات الأساسية والطريقة الصحيحة للتحرك، واليوم بإذن الله بنعطيكم بعض الخطوات المتقدمة، وهذه الخطوات بتساعدكم في الوصول إلى الخصم البعيد. فشو هذه الخطوات وكيف نأديها؟ تابعون. طبعا تكلمنا في السابق عن الخطوات الأساسية أو الخطوة الأساسية في القتال، واللي هي بهذه الطريقة. تقدرون ترجعون للدرس في البطاقة، وقلنا في هذاك المقطع أنه لا تسكر رجولك بهذه الطريقة أثناء الحركة. تكلمنا عن الخطوة الأساسية وأعطينا بعض الملاحظات والأخطاء اللي قد تقع في هذه الخطوة أو اللي يقع فيها المبتدئين أثناء التحرك في القتال. وبعد ما تمكنت من أداء هذه الخطوة، الحين تقدر تعلم وتضيف خطوات إضافية. طبعا مثل ما قلنا في السابق الخطوات كثيرة وأنواع الخطوات كثيرة، لكن اليوم بنعطيكم خطوتين. الخطوة الأولى هي بدل الخطوات الصغيرة هذه بتتحرك يعني تقريبا خطوة كاملة، وهذه بتساعدك توصل إذا كان الخصم بعيد أو طويل ما تستطيع أن توصل له بخطواتك العادية وهو كثير التحرك. تستخدم هذه الخطوة. كيف هذه الخطوة؟ من وقفة القتال الأيادي فوق، تبدأ هذه المرة تبدأ بالقدم الخلفية. سكر القدم الخلفية، تيجي لهذه الوضعية. بعدها من هنا في نفس القدم الخلفية تدفع القدم الثاني مرة ثانية. من هنا القدم الخلفية تيجي هنا، بعدها تدفع القدم الأمامية للأمام. طبعا ممكن في السابق قلنا ونبهنا أن من الخطأ أثناء الحركة في القتال أنك تجيب الأقدام قريبين عن بعض بهذه الطريقة. طبعا هذا الشيء في الواقع هو يعتمد على المسافة بينك وبين الخصم. فإذا كان الخصم قريب ويتحرك حوالينك، لابد أنك تحافظ على وقفتك وتتحرك خطوات صغيرة. لكن إذا الخصم رجع ورا وصار بينك وبينه مسافة، تستطيع أنك تتحرك براحة أكبر، لكن طبعا مش تماما راحة حتى ما يهجم عليك، ولكن تكون عندك فرصة أكبر. فهذه الخطوة تستخدمها إذا كان الخصم شوي بعيد عنك. مرة ثانية، 1 2. مرة ثانية، 1 2 1 2. الحين لاحظوا معي الفرق في هذه الخطوة مع الخطوة اللي تعلمناها في السابق. الخطوة الأولى تلاحظون من هنا لكمة أمامية مع الخطوة العادية اللي تعلمناها 1 1. لاحظوا لين وين يدي توصل. الحين بنقوم بالخطوة اللي تعلمناها اليوم اللي هي الخطوة الكاملة. فمن هنا بدل ما توصل هنا، لاحظوا وين اليد تسكر. لاحظون فرق المسافة. مرة ثانية، 1 هذه الخطوة العادية. الحين الخطوة اللي تعلمناها قبل شوي 1. مرة ثانية 1. هذا هو النوع الثاني من الخطوات. طبعا مرة ثانية كيف تأديها؟ تسكر رجلك، بعدين تدفع القدم الأمامية. طبعا بعض التنبيهات في هذه الخطوة: أثناء أدائك لهذه الخطوة حاول أنك ما تبين للخصم حركتك، يعني ما تروح فوق مثلا وانت تسكر رجلك، أو ما تكون فوق وتنزل تحت مع إغلاق القدم الخلفية. حاول أنك تبقي وقفتك على نفس المستوى حتى الخصم ما يشعر بحركتك. بقي
جسمك على نفس المستوى. ثاني شيء من الملاحظات أنه الخطوة هذه ما تأديها ببطء، مش بهذه الطريقة. طبعا أثناء القتال، في القتال لما تتحرك لابد أن هذه الخطوة تكون سريعة بهذه الطريقة. من هنا تتحرك، الخصم بعيد تريد توصل له، واحد. مرة ثانية من هنا تتحرك بسرعة، من هنا واحد، بهذه الطريقة. فالخطوة تحافظ فيها على ارتفاعك وتكون سريعة، ما تكون بطيئة، ما تتحرك بهذه الطريقة، أو ما تيجي هنا تنتظر وتهجم. طبعا تستطيع أنك تقوم بها بهذه الطريقة، أنك تسكر قدمك وتنتظر الخصم يتحرك وتهجم، لكن أسرع طريقة أنك تأديها من هنا واحد، بهذه الطريقة. طبعا هذا كان هو النوع الثاني من أنواع الخطوات اللي تعلمناهم. والحين بنضيف لكم نوع ثالث من الخطوات، وهذا النوع تستخدمه للخصم الأبعد. فإذا كان الخصم بعيد جدا وما تستطيع أن توصل له لا بهذه الخطوة ولا بهذه الخطوة الثانية اللي تعلمناها اليوم، تستخدم هذا النوع الثالث اللي بنتعلمه اليوم. طبعا كيف يعني الخصم بعيد بيكون منك؟ بلا شك أن الخصم إذا كان بعيد جدا هو أيضا يريد أنه يوصل لك، ولكن في بعض الأحيان الخصم يكون أطول منك وما تستطيع أنت توصل له، لكن هو يستطيع أن يوصل لك. ففي هذه الحالات الخصم يعتبر بالنسبة لك بعيد، فتحتاج أنك تستخدم بعض الحركات حتى تستطيع أنك توصل للخصم. ومن ضمن هذه الحركات الخطوات اللي نتعلمها اليوم. طبعا في حركات أخرى تستطيع بها أن توصل للخصم، ولكن هذه الخطوات هي اللي بنتعلمهم اليوم. الحركة الثانية أو الخطوة الثانية هي أنك تتحرك للأمام بالقدم الخلفية. فبدال ما تسكر رجلك وتتحرك بالقدم الأمامية، من هنا بتتحرك بتأخذ خطوة كاملة بالقدم الخلفية. فمن هنا مثلا القدم الخلفية بتتحرك وبتروح بيها للأمام. مرة ثانية القدم الخلفية بتروح للأمام، من هنا واحد. مرة ثانية واحد. فمن هنا بدل ما تلكم من مكانك تتحرك على حسب اليد اللي بتضرب فيها، واحد. مرة ثانية واحد. تلاحظون فرق المسافة بين هذه اللكمة وهذه اللكمة، بين هذه اللكمة وهذه اللكمة. تلاحظون الفرق؟ اللكمة الأولى اللي تعلمناها في الماضي واحد واحد اثنين. الخطوة الثانية اللي تعلمناها اليوم في أول المقطع واحد واحد. الخطوة الثالثة بالقدم الخلفية تروح بيها للأمام، واحد. تلاحظون المسافة صارت أكبر وأبعد. طبعا نفس النقاط اللي قلناهم في الخطوة اللي قبلها، حافظ على مسافة جسمك وتخلي الخطوة سريعة. أثناء القتال الخصم بعيد وللأمام تتحرك بهذه الطريقة. مرة ثانية من هنا تتحرك، خصم بعيد تأخذ خطوتك وتهجم على الخصم. طبعا نفس ما قلنا هذه الخطوات تستخدمها إذا كان الخصم
بعيد عنك وتريد توصل له. هذيلا كانوا نوعين من الخطوات غير الخطوة الأساسية. طبعا الخطوة الأساسية هي أهم أنواع الخطوات اللي بتكون دائما تستخدمها في القتال، وهذه الخطوات الإضافية طبعا من ضمنهم الخطوتين اللي تعلمناهم اليوم تستخدمهم في حالات معينة، ما تكون تستخدمهم دائما. الخطوات الإضافية دائما تستخدمهم في حالات معينة، إذا كان الخصم بعيد عنك، إذا كان الخصم قريب منك، إذا كان الخصم يدور عليك، وحالات غيرها من حالات القتال، وخطوات أخرى اللي ممكن نتعلمهم في المقاطع القادمة. هذا كان كلامنا اليوم عن الخطوات في القتال. لا تنسى الشارك في القناة، تنشر المقطع، شوف المقاطع الماضية. حياكم الله.